السلام عليكم. من غير ما تخبيوا الموضوع، من غير ما تخبيوا الموضوع، من غير ما تخبيوا الموضوع. خلي الشعب يعرف، خلي الشعب يعرفهم على حقيقتهم. سلام. تخماش تخماش تخماش، تي دم عندهم عادي، عندهم كذبانة الروح خماش. هذا اللي نبهنا منه من قبل، وهذا اللي قلناه من قبل وحكينا فيه 1000 مرة. قلنا لهم لو باش هذية وقت اللي باش تحاسبهم راهو ماشي للعنف. قلناه في 1000 live. الكلاب هذه نهارت اللي باش تحاسب راهو عندهم جماعتهم البرة باش يطبقوا التعليمات. الكلام هذا وصلته لأعلى سلطة، وقلته عندي شهرين التالي، ووصلته عندي شهر التالي، وقلته عندي جمعتين التالي. قلت الكلام هذا ووصلته لأعلى سلطة، وكل شيء موثق عندي، وبعثت المعلومات الكل. اللي هذا راهم مجرمة، اللي هذا راهم خرواتات، اللي هذا راهم كلاب، اللي راهو الغنوش يتشد منا عندهم جماعتهم البرة، عندهم جماعتهم يستناو في التعليمات. اللي عملوه اليوم انذار، زعما انذار اللي عملوه اليوم. كي هبطت المعلومة خرجولي هالكبشة الشيب والعيب نشد في لساني بالسيف، راني نشد في لساني بالسيف باش ما نغلطش، راني نشد في لساني باش ما نغلطش، راني نشد في لساني باش ما نغلطش. راهو عندي ما راهو نشد في لساني يا أمة لا إله إلا الله. راني ما عادش باش نراح حد قدامي، ما عادش باش نقدر حد، راني باش نشد وراني باش نستفعل فيه. راني ما عادش نقدر لا عمر لا كبر لا صغر، راني لتو نوسع في بالي. راني نهارت باش يشدك باش نبول على قدرك، ولا تقول لي لا ما هو عرق ولا ما هو ملح ولا دين والديك. هاني نوسع في بالي لتو، هاني نوسع في بالي لتو، هاني شد لساني، هاني لتو شد لساني. البلاد يعلم بها كان ربي، غارقة بالهم والوسخ وإدارات زبلة ومسؤولين زبلة، والإرهاب يرتع لليوم. والآخر يحكي لي 10 من 16 مناضل، كل واحد وش يحكي، هاو الائتلاف والنهضة وما نعرفش شنو وما نعرفش شنو وما نعرفش شنو. راهم خماش يا رئيس الجمهورية، راهم خماش يا رئيس الجمهورية. هذه السياسة ما تمشيش معاهم يا رئيس الجمهورية، السياسة هذه ما تمشيش معاهم. ما فماش عفو وما فماش محامي يدخل وما فما كان الإعدام. هذوما تآمروا على الدولة، هذه ناس خانت البلاد، الناس خانت الدولة، الناس تتآمر عليك من برا ومن الداخل. وحق تحقيق، اخرج تحقيق، وتعدي مذهب بوه، اعدم دين والديه قدام الشعب الكل، خلي الشعب يرتاح منهم. اعدم جد بوهم ويلعب بوهم، بو حقوق الانسان وبو حقوق الطفل وبو حقوق الحيوان وبو جد بوهم الكلب. اعدم مذهب امهم الكلب، اعدمهم بالرصاص. وكل واحد تآمر معاهم وكل واحد خدم معاهم، اعدم جد بوه. مشكلتهم فما خونة في وزارة الداخلية يا سي كمال الفقيه، فما خونة في وزارة الداخلية. كي يقولوا لك نظف وزارة الداخلية معناها نظف. كل وزير يجي وقولوا له نظف وزارة الداخلية، كل وزير يجي نظف وزارة الداخلية ما ينظفش، اللي هذا يجي يخدم ويمشي. سي توفيق قلنا لك نظف وزارة. دخلوها لروسكم، افهموها واستوعبوها، دخلوها لروسكم، افهموها. راك ما تنجمش تحارب الفساد. ولاد النهضة، ولاد الغنوشي، الكل موجودين في الوزارات الكل. ما تنجمش تحارب الفساد وما تنجمش تقدم بها البلاد ما دام ولاد الغنوشي موجودين اليوم في الوزارات الكل. كي يقولوا لك تحرك، جيب الوزرة اللي عندك خلي تحاسب. اش ذنبه اليوم العاون اللي مات؟ اش ذنبه اليوم؟ وصلوا قبل الموسم السياحي يضربوا في ثلاثة عصافر بحجرة واحدة. كي انت فهم في السياسة وتفهم، ركز مخك. ضربولك ثلاثة عصافر بحجرة واحدة. ضرب لك الاقتصاد بتاع البلاد زاد بركو، اضرب لك السياحة زاد بركة، وزيد يضرب لك message لقيس سعيد برجع خرج الاولاد ولا باش نحرقوا البلاد، وزيد يضرب لك message وزير الداخلية الفقيه راك انت عندك جماعة خونة. افهمها، دخلوها روسكم، دخلوها روسكم يا بهايم يا قرودة. وهذه وزرة، هذه وزرة، هذه شبيك يا معلم؟ شبيك؟ اول حاجة تشد نظف الوزارات اللي عندك الكل. راهو مات بوليس مش قرد مات، رانا عارفينه بخماش والسراق، راهو ناس مجرمة. فاش تستنى؟ وزارة الداخلية من اللي دخلوه من عفو التشريع الكل، خرج مذهبهم الكل وحسبهم الكل كلب كلب. اش تحكي؟ تخلي بخيت اليوم نجمة وشعار اللي دخلوا بخيت دخلتهم النهضة اليوم نجمة وشعار في الداخلية، يحكموا ويسولوا ويجولوا في المختصة وفي الارشاد وفي الباب، حتى جماعة الاسد شو تخدم، الكل تخدم اليوم. فاش تحكي لي انت؟ فاش تحكي؟ وزارة العدل نظف لي السوسة اللي موجودة في وزارة العدل حلتهم النهضة، نظف لي في الوزارات الكل اللي حطتهم النهضة. ما تنجمش تقدم بالبلاد يا رئيس الجمهورية، ما تنجمش تقدم بالبلاد حتى خطوة وانت ما حاسبتش الناس اللي حطتهم حركة النهضة في الوزارات الكل. ما تنجمش تعمل حتى شيء. راه انت تجي تخدم، كل وزير يجي يخدم، فما جماعة النهضة تعرق الوزير باش ما يخدمش، اللي يربطوا له خيط واللي يعرقلوا له واللي يحرقوا الدوسيات واللي يحرقوا الارشيف. فاش تحكي؟ فاش نستناو؟ باش تتحرق البلاد؟ باش تولي حرب اهلية؟ باش الدم يدقدق للركبة؟ فاش تستناو؟ فاش تستنى يا وزرة؟ فاش تستناو؟ من اسمع، شوف من الاخر وعلى الاخر، يا تعدموهم يا نعدموهم، يا تعدموهم يا اعدمونا. الناس هذه ما تنجمش تعيش معاها، البلاد يعلم بها كان ربي، اقتصادها تعب، بلاد تعبة، بلاد فالسة. جاو قرب ال saison بتاع الصيف وضربوا لك ضربة اليوم في جربة، يبعثوا في message ليك يا رئيس الجمهورية comme quoi خرجوا لنا جماعتنا، ولا راهو مازال الضرب القدام. يبعثوا message اثنين للسياح الاوروبيين ما تجيوش بلاد فيها ارهاب. يبعثوا message ثلاثة لسي كمال الفقيه، يا كمال باللي تعمل رانا نخترقوك وندخلوا لك ونعملوا. افهموها من حركة النهضة كانت في الحكم ما صار حد شايف الغريب. علاش اليوم بالذات صار في الغريبة كي تشد الغنوشي، تشد البحيري وما صارش؟ علاش اليوم كي تشد الغنوشي صار؟ بالمنطق وبالعقل كيفاش يصدموا على مركز وينحيوا كلاشنكوف شتاير، بندقية اقتحام شتاير صنع نمساوي توزن 500 جرام، نص كيلو، ومسدس وموتور. فسر لي هذه كيفاه مركز هذا ولا ضيعت محروس؟ الأعوان شكون؟ المراقبة شكون؟ واسمع ومن الاخر، ما غير ما تخبيونا وتخرجونا يمين يسار وما فما شيء، وعاركة في حومة واحد مختل عقليا هز الكرتوشة وهز السلاح وضرب وقتل وعمل، ما غير ما تعملونا هذا الكل، ما غير ما تعملوه، ما غير ما تعملوه. احكيه، اخرجوا قولوا للشعب التونسي الكل، تخرجوا خلي يعرفوهم اللي هذوما اللي اجرموا في حق الشعب راهم مازالوا لليوم يحكموا في الوزارات، هما اللي يحكموا، هما اللي عينوا، هما اللي قرروا. باش تحكي وانت جاي الوزير، وزير تاع شنو؟ وزير تقوم الصباح تمشي البيرو قهوة وتروح وتقول لي وزير قاعد فاش تخدم؟ ودي الخدمة حاسب يا رئيس الجمهورية، رانا معاك اليوم الغدوة وماناش قلبين ال veste وماناش راجعين الى الوراء، ورانا معاك بقلب ودم باللي تحبلت. لكن يهديك الوزراء اللي عندك راهي اشترها فاشلة، وزراء اللي عندك ماهيش وزراء، ضيعت محروس. نحي مالك الزاهي، نحي مدام جفان، نحي وزير الداخلية جديد، باقي الكل الشكارة والبحر. ما تحكي لي حتى موضوع. ولهذا يا سي كمال الفقيه بعثوا لك message قالوا لك تجيب التعزيزات، تجيب البوب، تجيب الكوموندوس، تجيب تحط الكل، رانا نجموا نخترقوكم وندخلوا لكم ونعملوا لكم ونفعلوا لكم. هاو ال message وصلوا لك انت بلغه واضحة افهم. بعثوا message رئيس الجمهورية السياحة عندك في البلاد مدقدقوها والاقتصاد مدقدق، وبعثوا لك message اخر يا رئيس الجمهورية قالوا لك سايب الغنوش ولا مش نزيد نقدموك. تيجي نحكيو بالفرشه يا رسول الله، تيجي نحكيو بالفرشه. تي علاش نغطيو في عين الشمس بالغربال؟ وهاو قالوا جاو وهزوا حط عليه. تي احكي فرشه، تي ناس خونه اليوم في الوزراء خونه، وزارة الداخلية 80% خونه. منشور 9 متاع العرايف اللي حط فيه لسعد شو باش عمل النقابات متاع الباب، وهما زاد تجي للسبب الرئيسي اللي صار في رادس. فما اعوان خونة يا سيد وزير الداخلية، اعوان خونة عندك. ما تقوليش لا حل بحث ولا حل تحقيق ولا جد بوه ولا نقابة ولا دين والديه الكلب الحلوف اللي مات امن اليوم. اليوم ماتت تونس كاملة اللي نبنيو فيها على اقتصادها والسياحة باش ترجع، اليوم دفناها وحبوا يقتلوها. باش تصلح الاغلاط هذه، باش تصلح، باش تصلحها بشنو خوات، وباش نعمل وباش نفعل، والوزير قال وزير نحى المدير العام ومدير حط مدير العام، نحي لي رئيس مركز، نحي لي رئيس منطقة، نحي لي رئيس مصلحة، نحي لي لا ارشاد ولا ما تحكي عليه شيء اقوى من هذا برشا، من هذا برشا. ناس خسرت لك لوطة، ناس تحفر لك لوطة، ناس اليوم سيوفة ونجوم وشعارات، ناس دخلت عندها خيط اليوم عنده نجم وشعار، اليوم يحكم بأحكامه. كيفاش باش تطلعه، كيفاش باش تطلع، كيفاش باش تنظف إدارتك، كيفاش باش تنظفها إدارتك، كيفاش وزارتك باش تنظفها، باش سوف وإن مش نظف لك إدارتك، باش تزيد تغرقنا أكثر وأكثر، وتزيد باش تقتل الشعب أكثر وأكثر. وبعثوا لك message حاجة من اثنين، يا تحسبهم يا حسبنا، ما فماش ثالث. وتحيا تونس. وال message اول انسان هبط هذا واحد كذب فيه ما فما شيء. طارق الدالي هبطوا يا خامج يا قرد يا اللي ماكش راجل، طارق الدالي هي اللي هبط، واضح هاي. ولهذا او شيكم العرض، سلام. بارتاجيو ال live le max، بارتاجيو ال live le max وكهو.